حب أكلمك وفر لي شريحة. لون البلوزة عجبني قوي، والحر تكفيه الإشارة. وفي النهاية ندم وألم وتحطيم تقع في شراك مجموعات من الشباب، ويدفعها بعضهم إلى بعض، تتعرض للاغتصاب والابتزاز والشهرة السيئة، تستخدم لأية وسيلة أخرى كالترويج والجريمة والمخدرات، ويصبح هذا مرضا وإدمانا يعز عليها تركه. الواجب على الأهل حتى يحفظوا أبناءهم توفير الحاجات الضرورية للأولاد والبنات، والتربية على القناعة والرضا، وأن الإنسان بأخلاقه وشخصيته وثقافته وليس بممتلكاته. ولا تحرص البنت على إقامة علاقات وصداقات مع بنات من أسر راقية في مستواها المادي، وغرس الإيمان بالله عز وجل والخوف من عقابه، فإنه لا زاجر يمنع الفتاة أو الفتى من الاندفاع إلا الإيمان برب تعبده وتخضع له، وتدري أنه يعلم سرها وخطراتها وما يدور في قلبها وأحلامها وتطلعاتها، فضلا عما تبوح به للآخرين، وأن عنده جنة للصابرين الطائعين، وعنده نار تلظى للعصاة والمتمردين. ومن الأمور المهمة القرب من بناتنا وإشباعهن وجدانيا وعاطفيا، وأن يتعاهد أهل الحي جيرانهم وفقراءهم ومعوزيهم والمحتاجين منهم. وتوجيهات للأمهات نوجهها، نقول أولا كلمات الحب والعاطفة من الأم للبنت إذا جاءت من المدرسة أو من غيبة ما، تقول لها افتقدتك اليوم. وبطبيعة الحال فإن الغالب أن البنت سوف ترد بالمثل، وسوف تقول وأنا كذلك. ينبغي أن يعرف لسان الأم وقاموسها كلمة يا حبيبة يا غالية. إننا لسنا فقط ممولين لأولادنا وبناتنا باحتياجاتهم المادية، بل ينبغي أن نكون ممولين لاحتياجاتهم العاطفية والمعنوية. أشعر البنت بأنك تحبينها كما هي وليس كما تريدين أن تكون، وأنك تحبينها وبلا شروط. وثانيا اجلسي معها جلسات مكاشفة ومصارحة، ولا أقول جلسات مصارخة مع البنت. ابحثي عن ابنتك، ابحثي عن بنتك، ولا تتركينها هي تبحث عنك. عوديها أن تدخلي غرفتها وأن تجلسي معها دون أن يكون ذلك مثار شك أو رغبة في التجسس عليها. وثالثا الانتباه الجيد لأية عوامل طارئة في حياة البنت وفي سلوكها وبرامجها. ورابعا المشاركة معها في الاستماع أو في المشاهدة الحلال أو في المتعة الحلال أو في خرجة محتشمة مسلية. وخامسا افهمي البنت جيدا، فهمي مستواها وافهمي صفاتها وراعي ظروفها النفسية والاجتماعية. وسادسا تجنب الشعور بالاستعلاء ومخاطبة البنت من هذا المنطلق: أنت مخطئة، أنت صغيرة، أنا أكثر منك فهما. هذا الشعور والوعيد والتهديد والتخويف يحطم البنت أكثر مما يبنيها. وسابعا وأخيرا اغرسي فيها القيم الإيمانية والخوف من الله جل جلاله، واغرسي فيها مكارم الأخلاق بشكل غير مباشر. اقرأي عليها نصوصا من الكتاب والسنة، وكوني قدوة حسنة لها. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن. وإلى لقاء آخر، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى من دعا بدعوته وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. متى يكون الأب سببا لانحراف ولده؟ هذا هو موضوع درسنا لهذا اليوم. أيها الأحباب، إن من نعمة الله على الآباء أن يرزقهم الله أبناء صالحين، ولكن بعض الآباء قد لا يشعر بهذه النعمة وقد يغفل عنها، بل قد يكون سببا في ضياع ابنه وعودته إلى الذنوب السابقة. فيا ترى متى يكون الأب سببا في انحراف ولده؟ والجواب على هذا السؤال هو في 13 نقطة. أولا، الاستهزاء بالابن لأجل استقامته وهدايته، كقول بعض الآباء: ابني متشدد، أو ما هذه اللحية يا فلان،
أو لماذا هذه الديمومة على الصلاة، أو أي صوم هذا الذي تصومه بعد رمضان، إلى غير ذلك. وهكذا يعاتب الأب ولده، وربما يسخر منه ومن التزامه بالدين. فليعلم الأب أنه عندما يسخر بولده أنه بذلك يضع عقبة كبيرة في استمرار استقامة الابن على الدين. ومن ناحية أخرى فإن الأب قد وقع في مصيبة عظيمة، ألا وهي الاستهزاء بأمور الشريعة، وهذا من الطامات الكبرى، كما قال تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. وثانيا، قد يكون الأب سببا لانحراف ولده عندما يمنعه من مجالس الخير، مثل حلقات التحفيظ والدروس العلمية والمحاضرات والرحلات النظيفة وأماكن الخير. وهنا لابد للأب أن يعلم أن الابن يريد بيئة صالحة يعيش فيها ليقوى دينه وليشتد ثباته وتمسكه بهذا الدين. وعندما يتسلط الأب فيمنع الولد من ذلك ويحرمه من الاستمتاع بمجالسة الصالحين الذين هم أقوى وسيلة للثبات، وخاصة في هذا العصر. ومن جهة أخرى فإن الشاب بحاجة إلى الزملاء الصالحين، لأنه يعاني من الفتن والمصائب، وجلوسه مع الزملاء يحفظه من تلك الفتن. ولكن للأسف فإن الأكثر الآباء لا يشعرون بذلك. وثالثا، قد يكون الأب سببا لانحراف ولده عندما يعامله بالقسوة والغلظة والشدة، فذلك الولد لا يسمع من أبيه إلا ألفاظ السب والشتم، ولا يرى من والده إلا العبوس والجفاء. فحينها يصاب الولد بأزمة نفسية، ويبدأ يعاني من الهموم التي يراها في بيته، ويصبح يكره البيت ويكره والده، ويحاول الهروب من البيت، ويبدأ في البحث عن البديل لذلك البيت الذي هو حقيقة جحيم لا يطاق. فيا ترى أين سيذهب ومع من سيجلس؟ رابعا، وبعض الآباء يحرم ولده من المال، مما يترتب على ذلك الضياع والبحث عن المال بطرق غير شرعية. وخامسا، بعض الآباء يريد من ولده أن يبقى ملازما للبيت، لا يخرج للترفيه عن نفسه ولا لحضور مجالس الخير، ومما يترتب على ذلك حصول حالة الاكتئاب والملل عند الولد، وبعد ذلك الانحراف التدريجي. سادسا، وأحيانا يريد الأب من ولده أن يختار وظيفة معينة أو دراسة معينة، والولد لا يريد ذلك التخصص ولا تلك الوظيفة، بل قد تكون في تلك الدراسة أو تلك الوظيفة بعض المنكرات التي تكون سببا في الضياع والانحراف. سابعا، وبعض الآباء يأتي بالمنكرات إلى البيت كالقنوات، ويسمح بالنظر إليها بدون ضوابط وبلا رقيب، والقنوات كما تعلمون فيها من الفساد والانحلال الشيء الكثير، والضحية هم الأبناء. فيبدأ ذلك الولد يبدأ بالتساهل في النظر للقنوات، ويبدأ في التراجع عن مبادئ الاستقامة، وتظهر عليه علامات الفتور والانحراف، والسبب في ذلك هي تلك القنوات الفاسدة. وثامنا، عندما يتساهل الأب في مبدأ السفر للخارج قد يترتب على ذلك انحراف ابنه عن طريق الاستقامة، لأن الأب إذا أخذ ولده إلى تلك البلاد فإنه سيرى الصورة العارية والملابس الفاضحة والعلاقات المفتوحة، ولا تخفى فتنة النساء وشدة خطرها، وخاصة في البلاد الإباحية. والنتيجة أن الولد يرى المناظر التي تثير الشهوة وتحرك الغريزة، وبعد ذلك يكون الانتكاس والانحراف والضلال. تاسعا، بعض الآباء يأتي بالخادمة إلى البيت لأجل بعض الظروف، ولكنه ينسى أن هناك في البيت أبناء يتأثرون ولهم شهوة ولهم غريزة، وقد تكون الخادمة ممن تتساهل في الحجاب ومخالطة الرجال، ويترتب على ذلك كثرة النظر لها وربما الخلوة بها، فماذا ستكون النتيجة بعد ذلك؟ وعاشرا، قد يكون الأب سببا لانحراف الولد عندما يكون هم الأب هو البحث عن الرزق
ويترتب على ذلك الغفلة عن البيت، فالأب عنده عمل في النهار وفي الليل، ويغيب عن البيت ساعات طويلة، مما قد يكون سببا للانحراف التدريجي عند الأبناء والبنات. والحل هنا هو التوازن في الحضور إلى البيت، وعدم الغياب الدائم، والحرص على تكوين علاقة مودة ورحمة مع الأسرة، والحرص على تفقد الأبناء، والنظر في دينهم ودنياهم. 11 والجهل بطرق التربية الصحيحة من أكبر أسباب انحراف الأولاد، فبعض الآباء يجهل مبادئ التربية الصحيحة، ولا يعرف وسائل التأثير في أبنائه، ولا يدري ما هي الفروقات التربوية والنفسية بين الأبناء والبنات، ويترتب على ذلك الأفعال الخاطئة مما يسبب المشاكل والمصائب. والحل هنا هو القراءة والسماع والثقافة في أمور التربية، حتى تتمكن أيها الأب من زيادة الثقافة في الأمور التربوية، لتعرف كيف تربي أبنائك وبناتك. واعلم أيها الأب أن ذلك ليس عيبا فيك، بل هذا والله من الكمال، لأن بعض الآباء ناجح في أمور دينه أو دنياه وتجارته، ولكنه فاشل في إدارة بيته وتربية أسرته. 12 الدعاء على الأبناء من أكبر أسباب انحرافهم، فبعض الآباء يدعو على أبنائه أو بناته، وقد يستجيب الله له، فيترتب على ذلك الخسارة العظمى. ولهذا ثبت في الحديث النبوي الشريف: لا تدعوا على أموالكم ولا على أولادكم، لا توافقوا من الله ساعة فيستجيب لكم، رواه مسلم. أيها الأب، قبل أن تدعو على أبنائك تذكر أن هذا الدعاء قد يستجاب، وبعد ذلك قد يكون الضياع والانحراف لأبنائك. أيها الأب، عود لسانك الدعاء لأبنائك وبناتك بأمور الخير والصلاح، لعل هذا يكون مفتاح خير لهم، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمره. 13 كثرة المشاكل الزوجية سبب لانحراف الأبناء. نعم، إن وجود الخلافات الزوجية وخاصة أمام الأبناء سبب كبير لانحراف الأبناء، والقصص كثيرة في هذا الباب. فوصيتي للوالدين ألا يكون الخلاف والحوار أمام الأبناء، بل لا بد أن يكون في غرفة خاصة حتى لا يشعر الأبناء بشيء. إن رفع الأصوات بين الزوج وزوجته عند الحوار أمام الأبناء له أثر سلبي كبير على نفسية الأبناء، ويزداد الأمر خطورة إذا ضرب الرجل زوجته أمام أبنائه. حينها تبدأ الخواطر والأفكار تتسلل إلى عقول الأبناء، ويترتب وراء ذلك ألوان من الهموم والأحزان. 14 عدم المساواة بين الأبناء من أسباب انحراف الأبناء، وهذا نوع من الظلم في التربية ونتائجه قيمة. 15 ومن أسباب الانحراف تأخير زواج الأبناء والبنات، مما يترتب عليه الضياع والبحث عن طرق محرمة في قضاء الشهوة. أيها الأب، إن ابنك محتاج إلى العفاف، وهذا العفاف لا يكون إلا بالوقوف معه في ترغيبه في الزواج وتيسيره. إن الشباب يعانون من تسلط القنوات والصور في المجلات والصور المتداولة في البليفونات، وقد لعبت بعقولهم، مما جعلت بعضا منهم يمارس العادة السرية لأجل تفريغ الشهوة الكامنة في جسده، وبعضهم بدأ يبحث عن الحب المحرم عن طريق المعاكسات وتصيد الفتيات، وبعض الشباب تجرأ على الأعراض وارتكب جريمة الزنا والعياذ بالله، وربما ينساخ إلى ما هو أخطر من ذلك. أيها الأب، إن الشهوة قنبلة في جسد ابنك، وقد تنفجر في أقرب وقت، وإن سعيك لتزويج ابنك يزيل أثر تلك القنبلة. أيها الأب، لماذا لا تقف مع ولدك لكي تعينه على إكمال نصف دينه وهو الزواج؟ قد تحتج ببعض الأمور، فأقول لك: كن صادقا مع الله في إعفافه، وستجد العون من الله تعالى. واعلم بأنه ثبت في الحديث النبوي الشريف: 3 حق على الله عونهم، من هذه 3 والناكح يريد العفاف. أيها الأب، لن أنسى موضوع ابنتك، فهي بحاجة إلى أن تعيش في عالم الزواج وتذوق لذته وسعادته، فأنا أرسل لك رسالة محب: تأكد أن ابنتك تحتاج إلى زوج صادق وإلى صاحب دين وخلق أعظم من حاجتها إلى وجودك أنت أيها الأب.
وإن بعض الآباء قد وقع في جرم عظيم عندما تساهل في تزويج بناته، فها هم بعض بناته قد قاربن 30 وهو إلى الآن لم يفكر في تزويجهن. وبعض الآباء قد زوج ابنته التي في 20 من رجل عجوز تجاوز 50 بل و60. فيا ترى كيف ستكون حياتهم؟ وهل سينجحون في تكوين أسرة سعيدة؟ نسأل الله تبارك وتعالى أن يكون لنا في هذا الدرس عظة ودرس. وإلى لقاء آخر، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. حديثنا اليوم عن الأشهر الحرم وعن شهر رجب بالذات. أيها الأحباب، الأشهر الحرم هي ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب، وقد ذكر لها العلماء بعض الأحكام. أولا أنها أشهر حرم، ويشمل هذا أمرين: تحريم القتال فيهن، فقد قال تعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. ثانيا تحريم الظلم فيهن، وإليه يشير قوله تعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، على أن أهل العلم اختلفوا في عود الضمير في قوله فيهن، فقال بعضهم الضمير يعود على خصوص الأربعة الحرم، وقال بعضهم إنه عائد على كل الأشهر، وإنما نص الله تعالى على الأربعة لزيادة شرفها وفضلها، وبكل حال فالآية دالة على تحريم الظلم في الأشهر الحرم. ثالثا اشتمال هذه الأشهر على فضائل وعبادات ليست في غيرها وهي مشهورة، ولذا سأكتفي بالتذكير بها. الحج، فأفعال الحج كلها تقع في ذي الحجة، كما يشتمل ذو الحجة على الليالي العشر التي أقسم الله بها وتسمى عشر ذي الحجة، ويوم عرفة وهو أفضل أيام العشر ويشرع لغير الحاج صيامه، كما تشتمل هذه العشر على عيد الأضحى ويشرع فيه الأضحية. وكذلك يشرع صيام شهر الله المحرم، فقد أخرج مسلم وغيره من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم. ومن خصائص هذه الأشهر أن الحسنات والسيئات تضاعف فيهن بسبب شرف الزمان والمكان. والأصل أن كل سيئة يقترفها العبد تكتب سيئة من غير مضاعفة، فالله عز وجل قال: من جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. لكن السيئة تعظم أحيانا بسبب شرف الزمان أو المكان أو الفاعل، فالسيئة أعظم تحريما عند الله في الأشهر الحرم، وفي عشر ذي الحجة لشرفها عند الله، والخطيئة في الحرم أعظم لشرف المكان. قال ابن القيم رحمه الله: تضاعف مقادير السيئات لا كمياتها، فإن السيئة جزاؤها السيئة، لكن سيئة كبيرة وجزاؤها مثلها، وصغيرة وجزاؤها مثلها. فالسيئة في حرم الله وبلده وعلى بساطه آكد منها في طرف من أطراف الأرض، ولهذا ليس من عصى الملك على بساط ملكه كمن عصاه في الموضع البعيد من داره وبساطه. والسيئة من بعض عباد الله أعظم لشرف فاعلها وقوة معرفته بالله وقربه منه سبحانه وتعالى، كما قيل: حسنات الأبرار سيئات المقربين. والأشهر الحرم هي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب، كما في الصحيحين من حديث أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، ورجب شهر مضر الذي بين جمادى وشعبان.
وقوله ورجب شهر مضر الذي بين جمادى وشعبان لأن ربيعة كانوا يحرمون شهر رمضان ويسمونه رجبا، وكانت مضر تحرم رجبا نفسه، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي بين جمادى وشعبان تأكيدا وبيانا لصحة ما سارت عليه مضر. وفي قول الله تبارك وتعالى فلا تظلموا فيهن أنفسكم قال ابن كثير رحمه الله أي في هذه الأشهر المحرمة لأنها آكد وأبلغ في الإثم من غيرها. وقال قتادة إن الظلم في الأشهر الحرم أعظم خطيئة ووزرا من الظلم في سواها، وإن كان الظلم على كل حال عظيما، ولكن الله يعظم في أمره ما يشاء. ورجب ممهد لرمضان، فالطالب في أول العام الدراسي لا يكون مركزا كثيرا في بعض الدروس، لكن إذا ما دنا وقت الاختبارات بدأ يركز في المواد وفي الشرح، حتى إذا ما دخل وقت الاختبارات يكون متهيئا وجاهزا. كذلك هذا الشهر جعله الله عز وجل في منتصف السنة تقريبا، وجعل له ميزة يتفرد بها عن إخوانه من الأشهر الحرم، فتلك أشهر متواليات، وشهر رجب هو شهر فرد أي متفرد عنهم. وقد قال بعض العلماء البذر في رجب والسقيا في شعبان والقطاف في رمضان. يقول أهل العلم أن من خصوصيات شهر رجب أنه تعتق فيه الرقاب من النار، لذلك يستحب أن يشتغل الإنسان فيه بالاستغفار. ولا تعتق الرقاب في شهر إلا وله سر، وهذه دلالة على أن هناك عطاء خبأه الله عز وجل في طيات هذا الشهر الكريم. أيها الأحباب، نود أن ننبهكم أن هذا الشهر سيمضي سريعا، وشهر شعبان سيمضي أسرع منه، وشهر رمضان سيمضي أسرع من الاثنين، وهذا من الملاحظ جدا سبحان الله. لذلك لا تدع هذه الأشهر الثلاثة تمضي عليك سريعة وأنت في بطء في الإقبال على الله سبحانه وتعالى. وإن من ميزات هذا الشهر أن الله عز وجل خصه بأعظم معجزة هي الإسراء والمعراج. هذه المعجزة التي أدخلت السرور إلى قلب النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه رأى مكانة أمته عند الله سبحانه وتعالى. وإن كان هناك خلاف هل حدث الإسراء والمعراج في شهر رجب أو في غيره من الشهور. ومن ميزات هذا الشهر أنه مقدم على شهر رمضان، فهو سابق له، والله عز وجل لا يخلق شيئا عبثا. فالمطلوب في شهر رجب أن لا تظلم نفسك، وأن تحدث توبة تهيئ من خلالها هذه النفس لدخول في شهر المغفرة والرضوان، وهو شهر رمضان. وما أجمل ما قاله بعض العلماء إن شهر رجب شهر تهب فيه الرياح، وشهر شعبان يجتمع فيه الغيم، وشهر رمضان تنزل فيه الأمطار. أد الفرائض بأجمل صورها، واجتهد في النوافل، وتقرب إلى الله بمزيد من الطاعات، واجعل هذه الأشهر مضمار سباق، وكن أنت السباق فيها، ونافس غيرك لتكون لك الحظوة عند الله. صلي، صم، تصدق، صل رحمك، أحسن معاملة الناس، ارحم المسكين، خذ بيد الضعيف، أكثر من ذكر الله، تفنن في إرضاء الله عز وجل، واترك الذنوب والآثام، لا تقربها، وارفع مستوى حساسيتك تجاهها، فها قد بدأ عهد العدة والاستعداد لشهر الغنيمة. والله جل وعلا يقول ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم، وقيل اقعدوا مع القاعدين. ألا تهفو نفسك إلى العتق من النيران في هذا الزمان؟ ألا تهفو نفسك إلى المغفرة والرحمة والعفو من قبل ربك الرحيم الرحمن؟ الكل يدعي ذلك، وليس الأمر بالأماني، وإنما يحتاج إلى نية حقيقية لبلوغ هذه المنازل العالية. فإذا لم تعد عدتك فلا تخدعن نفسك. وإذا أردت أن تعرف هل أنت من السابقين الذين سيعدون العدة أم أنك من المخلفين، فانظر إلى حالك وصفتك وقارنها بصفات أولئك. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون منهم، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه،
كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أحبتي الكرام، ماذا بعد العمرة؟ هذا هو عنوان كلمة هذا اليوم. لا شك أن من مظاهر الصحوة الدينية لدى الأمة الإسلامية أداء العبادات بعد أن كانت مقطوعة ومهجورة، ومن هذه العبادات العمرة، وهي واجبة أو سنة مؤكدة على أقوال لدى العلماء. ونحن قبل 30 سنة لم نكد نسمع عن هذه الشعيرة إلا من ذهب لأداء فريضة الحج، واليوم تتوافد الألوف المؤلفة من مشارق الأرض ومغاربها لأداء مناسك العمرة، لا سيما من لا يستطيع أداء فريضة الحج، وهذا من فضل الله تعالى على عباده المؤمنين، لا سيما وأن العمرة هي الحج الأصغر كما جاء في الأثر، وهي رحلة إيمانية عظيمة من أروع الرحلات، وسياحة من أجمل السياحات، طاعة وقربة للمولى جل جلاله. يعود المعتمرون بعد ذلك فرحين بما أتاهم الله من فضله، كما قال مولانا جل وعلا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها الأحبة المستمعون، ولكن ماذا بعد الرحلة المباركة؟ أقول لكل من أكرمه الله تعالى بزيارة بيت الله الحرام وأداء مناسك العمرة: هذه وقفات وعظات من قلب محب لكم. الوقفة الأولى: يا من أديت العمرة لله تعالى، أشكر الله على ما أولاك، واحمده على ما حباك وأعطاك، أن يسر الله لك عمرتك، وما بكم من نعمة فمن الله. فكم من مريض مقعد يتمنى أن يعتمر مثلك، وكم من أسير تتوق نفسه لزيارة بيت الله الحرام، وكم من معدم فقير يهفو قلبه لأداء هذه العبادة الجليلة. فأكثر من شكر الله تعالى، وهنيئا لك عمرتك وعبادتك، وقل الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فاشكر الله أن هداك ووفقك لعبادته ويسر لك زيارة بيته الحرام ومسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام. الوقفة الثانية: أيها المعتمر، يا من تقلبت في أنواع العبادة، إلزم طريق الاستقامة، وأكثر من الدعاء بقبول عمرتك وعباداتك، فالله عز وجل يقول: إنما يتقبل الله من المتقين. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون، فقلت: أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ فقال: لا يا بنت الصديق، ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا تقبل منهم، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. الوقفة الثالثة: لقد فتحت في حياتك صفحة بيضاء نقية، ولبست بعد عمرتك ثيابا طاهرة نقية، كيف لا؟ والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. فحذاري حذاري حذاري من العودة إلى الأفعال المخزية والمسالك المردية، فما أحسن الحسنة تتبعها الحسنة، وما أقبح السيئة بعد الحسنة، وإن من قبول العمل الصالح اتباعه بعمل صالح. فيا من اعتمرت البيت العتيق، احذر كل الحذر من العودة إلى التلوث بالمحرمات، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. فإياك إياك أن تهدم ما بنيت وتبدد ما جمعت وتنقض ما أحكمت، وإلا أين أثر العمرة في من عاد بعد عمرته مضيعا للصلاة، مانعا للزكاة، آكلا للربا والرشا، قاطعا للأرحام، والغا في الموبقات والآثام. فيا من امتنعت عن محظورات الإحرام أثناء عمرتك، إن هناك محظورات على الدوام وطول الدهر والأعوام، فاحذر إتيانها وقربانها، فقد قال مولانا جل وعلا: تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. الوقفة الرابعة: إن للعمرة المبرورة أمارة ولقبولها منارة،
وقد سئل الحسن البصري رحمه الله: ما الحج المبرور؟ قال: أن تعود زاهدا في الدنيا راغبا في الآخرة. إذا كنت أردت أن تكون عمرتك مقبولة فليكن حالك بعد العمرة أفضل مما كنت قبلها، فحافظ على ما كنت عليه من طاعة هناك ولو بالقليل، وستجد نفسك أن الله فتح لك من فيوضات هدايته من الإيمان وصالح الأعمال ما لم تكن تفعله من قبل. وأهم تلك الأعمال الحفاظ على الصلوات الخمس في أول وقتها جماعة في المسجد كما كنت تفعل ذلك في الحرمين، ولا تؤخر صلاتك ولا تلهك تجارتك عن ذكر الله. وأنت يا أختاه حافظي على صلاتك في أول الوقت ما أمكنك، ولك أن تصلي مع ابنتك أو قريبة لك في بيتك جماعة. أيها المعتمرون احرصوا جميعا على صلاة الفجر كما كنتم تحرصون عليها في الحرمين، وداوموا على صلاة الضحى والسنن الرواتب، ولا تنسوا وردكم من القرآن وذكر الرحمن والتضرع والدعاء لذي الجلال والإكرام. فعبادة الله لا تخص زمانا دون زمان، ولا تقتصر على مكان دون مكان، فقد كان عليه الصلاة والسلام إذا عمل عملا داوم عليه وثبته، وإن التثبيت عند الموت يأتي من تثبيت الأعمال. واعلم أن العمرة هي ترقية لدرجتك عند الله، فلا تتنازل عن ترقيتك واثبت، ولتكن عمرتك باعثا لك إلى المزيد من الخيرات وفعل الصالحات. واعلم أن المؤمن ليس له منتهى من صالح العمل إلا حلول الأجل، وما أجمل أن تعود بعد العمرة إلى أهلك ووطنك بالخلق الأكمل، حسن المعاملة لإخوانك، كريم المعاشرة لأهلك، طاهر الفؤاد، ناهجا منهج الحق والعدل والسداد. فإن من يعود بعد العمرة بهذه الصفات الجميلة والسمات الجليلة فهو حقا من استفاد منها وغنم فضلها. الوقفة الخامسة: العمرة بكل مناسكها تعرفك بالله وتذكرك بحقوقه وخصائص ألوهيته جل في علاه، وأنه لا يستحق العبادة سواه. تعرفك وتذكرك بأن الله هو الأحد الذي تسلم النفس إليه ويوجه الوجه إليه، وأنه الصمد الذي له وحده تتوجه الخلائق في طلب الحاجات. فكيف يعود القلب بعد ذلك متعلقا بغير الله تعالى؟ ومن لبى لله في العمرة مستجيبا لندائه كيف يلبي بعد ذلك لدعوة أو مبدأ أو مذهب أو نداء يناهض دين الله الذي لا يقبل من أحد دين سواه؟ إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. من لبى لله في العمرة كيف يتحاكم بعد ذلك إلى غير شريعته، أو ينقاد لغير حكمه، أو يرضى بغير رسالته؟ من لبى لله في العمرة فليلبي له في كل مكان وزمان بالاستجابة لأمره أن توجهت ركائبه وحيث استقلت مضاربه، لا يتردد في ذلك ولا يتخير ولا يتمنع ولا يضجر، وإنما يذل ويخضع ويطيع ويسمع. الوقفة السادسة: عندما يهنئك الناس بعودتك السالمة ويسألونك عن عمرتك تحدث عنها بما يدعو غيرك لأدائها ويرغبهم فيها. تحدث عن الإيجابيات بما كنت عليه من روحانيات إيمانية كبيرة ومشاعر وجدانية فياضة، ولا تتحدث عن السلبيات التي لابد وأن تقع بسبب مشقات السفر أو تصرفات فردية قد تقع هنا وهناك، حتى لا يكون ذلك منفرا لهم، بل كن مبشرا داعيا إلى الله عز وجل مرغبا للناس في طاعته. وإياك أن تتحدث بلغة المرائي الذي يقول فعلت وفعلت، فاحذر الرياء، فرب عمل صغير تعظمه النية ورب عمل كبير تصغره النية. يقول بعض السلف: من سره أن يكمل له عمله فليحسن نيته. الوقفة السابعة: أكثر من مشاهدة القنوات الفضائية التي تبث الصلوات من الحرمين لتذكر نفسك وأنت في تلك البقاع المقدسة وما كنت فيه من طاعة وخشوع وإقبال على الله تعالى في صلواتك وأذكارك ودعائك وتلاوتك.
وأدائك للمناسك المعظمة، فيبقى قلبك معلقا ببيوت الله، وتكون هذه الذكريات الجميلة تذكرة لك بالإقبال على الله والثبات على طاعته، وتكون لك أيضا زيادة في الشوق لأداء العمرة مرة تلو مرة. الوقفة الثامنة: داوم على الصحبة الصالحة كالتي كانت معك في عمرتك، إذ كنتم تذهبون وتجيئون إلى الحرمين، ويوقظ بعضكم بعضا لأداء الصلوات، ولا تسمع منهم إثما، ولا يأمرونك بمعصية، بل يذكرونك بطاعة هنا وطاعة هناك، وكنتم مجتمعين في محبة وتعاون على طاعة الله. ما أجملها من صحبة، وما أجملها من رفقة، فداوم على صحبة الصالحين، وإياك من رفقاء السوء الذين يضلونك بعد إذ هداك الله. أخي المعتمر، لقد عدت إلى الله نظيفا من الذنوب، خفيفا من الأحمال والأثقال، فوصيتي لك: انطلق انطلق، بعد أن صارت صفحتك بيضاء، أمامك الفرصة بقلبك الأبيض وروحك الشفافة أن تطير في سماء الأعمال الصالحة. لا تتباطأ ولا تتكاسل، لا ترجع، لا تنكص، لا تمل، لا تكل. انطلق بكل طاقتك في سبيل الله، فقد لا تدرك عمرة أخرى، وقد لا تعود الفرصة. ما أجمل أن تلقى الله وأنت على هذه الهيئة. فادعو الله دوما بالتثبيت، واسأله الموت على الطاعة، فلعله يبعثك يوم القيامة ملبيا: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يا من قصد البيت الحرام لتكن عمرتك أول فتوحك، وتباشير فجرك، وإشراق صبحك، وبداية مولدك، وعنوان صدق إرادتك، تقبل الله إحرامك وطوافك وسعيك، وهنيئا عودتك السالمة الميمونة. أسأل الله عز وجل أن يجعل عمرتك مبرورة، وذنبك مغفورا، وسعيك مشكورا، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على الهادي البشير محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته وسار على سنته بإحسان إلى يوم الدين. لله در الحسد ما أعدله، بدأ بصاحبه فقتله. حول هذا الموضوع ستكون كلمة هذا اليوم. ما قاله الشاعر: لله در الحسد ما أعدله، بدأ بصاحبه فقتله، كلمة عظيمة تدل على شناعة هذا المرض القلبي العضال، والناشئ من بذرة خبيثة أثمرت حنظلا من الأخلاق الردية، وكانت سببا في النزاع والشقاق والخصام. إنه الداء العضال والسم القاتل، حزن لازم، وحقد دائم، وعقل هائم، وحسرة لا تنقضي، وهو أول ذنب عصي الله تعالى به في السماء حينما حسد إبليس آدم عليه السلام، وهو أول ذنب عصي به الله في الأرض حينما حسد ابن آدم أخاه حتى قتله. ومثالب الحسد أكثر من أن تذكر، وأشهر من أن تسطر، وأوسع من أن تستوعب. يقول الماوردي: اعلم أن الحسد خلق ذميم مع إضرار بالبدن وإفساد للدين، حتى لقد أمر الله بالاستعاذة من شره، فقال عز من قائل: ومن شر حاسد إذا حسد، وناهيك بحال ذلك شر. ولو لم يكن من ذم الحسد إلا أنه خلق دنيء يتوجه نحو الأكفاء والأقارب ويختص بالمخالط والصاحب، لكانت النزاهة عنه كرمة والسلامة منه مغنمة، فكيف وهو بالنفس مضر وعلى الهم مصر، حتى ربما أفضى بصاحبه إلى التلف من غير نكاية في عدو ولا إضرار بمحسود. وإذا كان الحسد بمثل هذا السوء، فما علاقة الحسد بأركان الإيمان
وما مدخله في مباحث العقيدة الإسلامية، وما وجه منافاته ومصادمته لعقيدة القضاء والقدر. للإجابة على هذه الأسئلة نقول: لقد جعل الله سبحانه وتعالى مسألة الإيمان بما قضاه الله وقدره على الخلائق ركيزة إيمانية أساسية وعروة وثقى لا انفصام لها، ولا يمكن تصور إيمان عبد دونها. قال الله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. فالله سبحانه وتعالى خلق كل شيء بقضاء سبق به علمه وجرى به قلمه، فحدد وقته ومقداره وحقيقته وماهيته وجميع ما اشتمل عليه من الأوصاف والهيئات. وانظر إلى العموم في قوله سبحانه: وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ولا يمكن تصور مفهوم القضاء والقدر دون إثبات علم الله عز وجل الأزلي الواسع المطلق، ودون الإيمان بأن الله جل جلاله كتب جميع ما كان وما سيكون إلى يوم القيامة في اللوح المحفوظ، وإلا بإدراك مشيئة الخالق النافذة، فإن الله لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، فما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، مع الإيمان بأن الله هو خالق كل شيء، ويدخل ضمن ذلك أفعال العباد، وأنه سبحانه على كل شيء قدير. وعليه فإن توزيع الأرزاق والأقوات على العباد إرادة إلهية نافذة ومشيئة عامة تنطلق من صفات العدل وتمام الملك والرحمة والإحسان وقدرته التامة وعلمه المحيط والحكمة البالغة في كل ما أعطى وما أخذ وما منح وما منع. قال سبحانه: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. وحقيقة الحسد تمني الحاسد زوال نعمة المحسود، أو هو كراهة الحاسد وصول النعمة إلى المحسود، ولا شك أن ذلك ناتج في حقيقته عن الاعتراض على أقدار الله الكونية وعلى أحكامه الشرعية وعلى عدم الرضا بقضائه والتسليم لقدره. وقد جرى مجرى الأمثال قولهم: من رضي بقضاء الله لم يسخطه أحد، ومن قنع بعطائه لم يدخله حسد. والحاسد حين يحسد ينكر حكمة الله سبحانه في تدبيره. ومعلوم بالضرورة أن أفعال الله سبحانه منزهة عن النقائص والمعايب، بل هي في غاية الحسن والكمال. ومن فروع ذلك مسألة توزيع الهبات والعطايا والمواهب والنعم على العباد، ولذلك جاء النكير على الحاسدين في عدة مواضع في كتاب الله، منها قوله تعالى: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. وفي سورة الزخرف: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. والحسد عداء صراح واعتراض فج على الله فيما قضى وقدر، فإن غيظه من حاسده ناتج عن رؤيته عدم أهلية المحسود لتلك النعمة وعدم استحقاقه لها، وهو الذي يستلزم اتهام الخالق في قسمته بين عباده، وهذا سوء أدب مع الله تعالى. ألا قل لمن بات لي حاسدا أتدري على من أسأت الأدب؟ أسأت على الله سبحانه لأنك لم ترضى لي ما وهب. والحاسد لا يدرك جانبا مهما من جوانب الإيمان بالقضاء والقدر، وهو أنه ربما طمحت نفسه لسبب من الأسباب الدنيوية الموجودة عند غيره
والتي يظن فيها إدراك بغيته، فيعلم الله سبحانه وتعالى أنها تضره وأنها تصده عما ينفعه، فيحول بينه وبينه، فيظل العبد كارها لهذه القسمة الإلهية حيث حرمه الله منها وأعطاها لغيره، ولم يدري أن ربه قد لطف به حيث أبقى له الأمر النافع وصرف عنه الأمر الضار. ولهذا كان الرضا بالقضاء في مثل هذه الأشياء من أعلى المنازل. وصدق أحكم الحاكمين إذ قال: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ويذكر العلماء أن الحسد يضر الحاسد في الدين والدنيا، أما ضرره في الدين فإن الحاسد قد سخط قضاء الله تعالى وأنكر حكمة الله في تدبيره، فكره نعمته على عباده، وهذا قذى في بصر الإيمان. ويكفيه أنه شارك إبليس في الحسد وفارق الأنبياء في حبهم الخير لكل أحد. ومن فقه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه كان يقول: لا تعادوا نعم الله. فقيل له: ومن يعادي نعم الله؟ قال: الذين يحسدون الناس على ما أتاهم الله من فضله. وفي صحيح ابن حبان والبيهقي في شعب الإيمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يجتمع في جوف عبد الإيمان والحسد. والمقصود به كما يفهم من كلام العلماء أن الإيمان الصادق الكامل الذي يستحضر صاحبه أن كل أفعال الله عز وجل لحكمة يتناقض مع الحسد الذي هو غضب من فعل الله وقسمته، ناتج عن ضيق النفس وعدم إرادتها وكراهتها للخير على الغير. وإلى من ابتلي بهذه الآفة إليه كلمة لعل الله عز وجل ينفعه بها، قالها محمد بن سيرين رحمه الله، قال: ما حسدت أحدا على شيء من الدنيا، لأنه إن كان من أهل الجنة فكيف أحسده؟ كيف أحسده على شيء من الدنيا وهو يصير إلى الجنة؟ وإن كان من أهل النار فكيف أحسده؟ كيف أحسده على شيء من الدنيا وهو يصير إلى النار؟ نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وإلى لقاء آخر نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على الهادي البشير محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، عنوان